Non ha mai un video, يا دكتور شوف لي تصريفة ابوس ايدك اكتب له روشتة انا جوايا حتة نضيفة خدها ارميها في اي حتة نفسي اقطعها نفسي اقلعها زي ما بقلع الجاكيت بتابع حب محدش نفعني قفلت الدكان رشة مية تفتحني ما فتحني راكب دماغي ودايس مزاجي بيطلع خالص اسرع من صواريخ ناسا الواحد يا ماسا هبعد بعيد لا تعيدي من الناس العيانة e si torna verso la barca. È pieno di corallo duro, ma anche molle, ci sono tantissime alcionari, c'è tanto pesce di barriera. A smile for the press. Have a nice day.